You look good now. شكرا. Only problem is your talk. ماله كلامي؟ Make it something like this. يعني اتكلم زي هيك؟ Yes, perfecto. Now you are with me. Let's go. You drive. I want to play Clash Royale. Okay. Who call you? هاي ماما، لازم ارد عليها. الو، هاي ماما. وينك لهلا؟ ليه ما اجيت على البيت؟ كان في عصابة خاطفيني. ما بيهمني شو كان عندك، هلا بترجع على البيت. بس ماما عندي شغل ضروري، بخلصه وباجي. بحكي هلا بترجع على البيت وبتجيب كيلو بصل وبكفي تحكي من مناخيرك. حاضر حاضر خلص. Give me the phone. ما بنصحك. I said give me. Hello? مين انت كمان؟ This is El Hosamo. I am the one who kidnapped your kid. ما بيهمني مين انت، هلا بترجع على البيت وبتجيب ابني وجيب كيلو بصل معك. Of course, we will come now. Love you too. Take. شو حكيت لك؟ Nothing, nothing. Let's give her onion and go to work. Drive now. يلا.